السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو ايطابليسمون د ماتريل، وغادي نشوفو لافا ماتريل اللي من خلالو غادي نشوفو المير دو فونداسيون. وهاد المير دو فونداسيون هادو اللي غادي نشوفوه اللي الحد ديال الحجره اللي كنديرو تحت الشيماج، غادي نحاولو نحسبوها بالمتر كوب، حيت هو فاش كنبغيو ندومونديو عليه كنديمونديو عليه بلي كاميون كيجي بالمتر كوب، خصنا نعرفو شحال المتر كوب عندنا هاد البلون دو فونداسيون هذا اللي فيه لي سوميل اس ان فيو متر وعشرين على متر وعشرين. عندنا واحد لاكوب عارفين دايزا شنو كتعطينا. عندك هادي المهم هي لاكوب ديال لا سوميل، عندك متر وخمسين حتى لتحت، عندك لاكوب بي اللي ديال متر وخمسين حتى لتحت، وعندك هاد لاكوب هادي اللي غادي نرجعو ليها من بعد. اوكي كيف ما قلنا بالنسبه للونيتي قلنا راه كيكون بالمتر كوب. اوكي غادي نحاول نخدمو من الاكس من ا حتى لبي لفي واحد جوج اكس ا بي في واحد جوج. يعني ممكن ندير واحد الرسم يكون تقريبي. حيت هاد لابارتي هادا راه سميتها ديزانياسيون زوغاج، نحقق دير واحد الرسم باش عارف شنو كتحسب. يعني المير دو فونداسيون غادي يكون من هنا من فوق البوطو حتى لهنا. اوكي دابا المشكل اللي عندنا في هاد المير دو فونداسيون الا جينا نشوفو هنايا فهو عنده جوج ديال الارتفاعات. كاين الارتفاع الاول اللي هو هذا اللي هو اش ا، وكاين عندك الارتفاع الثاني اللي هو اش دو. اوكي بالنسبه للارتفاع الاول اللي هو اش ان كيشد من هنا حتى لهنا، يعني من الحرف ديال السلوميله حتى للحرف ديال السلوميله وطلع بها للفوق عندك واحد الارتفاع. ولكن عاوتاني فاش كتجي من فوق السلوميله حتى لتحت الشيماج عندك عاوتاني واحد الارتفاع اخر، يعني من هنا حتى لهنا عندك واحد الارتفاع، وعندك عاوتاني من هنا حتى لهنا عندك واحد الارتفاع بوحدو. اوكي بالنسبه للارتفاع الاول كيفاش كنعرفو اش ان شنو هو؟ عندك من تحت الشيماج حتى لفوق البيطون بروبروتي، يعني عندك نتا من زيرو حتى لتحت عندك متر وخمسين. هاد متر وخمسين شنو غتنقص منها؟ غتنقص منها البيطون بروبروتي، غتنقص منها 0.1 وتنقص منها 0.20. هي شحال نقصتي؟ هي 0.30، هي كيبقى فيها 1.2. هادي في اش ان. بالنسبه ل اش دو شنو غتنقص منها؟ شنو قلنا بعدا فين تيكون فوق هذيك لابارتي اللي من فوق السوميل حتى لتحت الشيماج، يعني من هنا حتى لهنا. يعني عندك نتا متر وخمسين غتنقص منها 0.20 ديال الشيماج، غتنقص منها 0.10 وغتنقص منها 40 سنتيم ديال لا سوميل ناقص 0.4. يعني شحال هاديك؟ هي 80 سنتيم، غتعطيك 80. اوكي يعني هاد لابارتي من هنا من تحت الشيماج حتى فوق لا سوميل عندك 80. ماشي نشوف 80 هي هاديك 80. اوكي دابا كاينين هنا جوج طرق، اما غادي تحسب من هنا حتى لهنا ياك ودير الي دوير لهاد لابارتي هادي، اما غادي تحسب هادي بوحدها وغادي تحسب عاوتاني هادي بوحدها. كاينين جوج طرق. ولكن هادشي دابا كله علاش؟ فين جينا دابا المشكل؟ جاينا المشكل حيت عندك متر وخمسين مع متر وخمسين بحال داكشي اللي كاين في لا سوميل
هو اللي كاين في المير دو فونداسيون، اودي هو اللي حفرنا في تحت الشيناج، تحت في المير دو فونداسيون، فهمتي؟ وكان دابا كان المير دو فونداسيون شويه عالي، تما ما غاديش يبقى المشكل، تما غادي يجيك المير دو فونداسيون من هنا، غادي تشد من البوطو حتى للبوطو، غادي يجيك ساهل. ولكن حيت فاش كتكون عندك الغرق ديال لا سومين قد الغرق ديال المير دو فونداسيون، اوتوماتيكمون ديك لا بارتي ديال لا سومين خصها تحيد مزيان. اوكي، فاحنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو الطريقه الاولى، ومره اخرى ان شاء الله نديرو شي طريقه ثانيه. اوكي، قلنا من الاكس من ا حتى بي في 1 2، مناش قلنا غادي ناخدوه من البوطه حتى للبوطو، غادي ناخدو هادي كلها. اوكي، من البوطه حتى للبوطو شنو فاش يعني من هنا حتى لهنا، يعني 6 متر خصك تحيد منا 20 سنتيم 20 سنتيم. علاش؟ حيت البوطو 40 على 40، البوطو فيه 40 على 40، يعني خصك تحيد 20 هكا 20 هكا، تحيد منا 40 هي شحال؟ بلاتي بعدا في لو نومبر راه عندك هذا مع هذا راه بحال، يعني لو نومبر غادي يكونوا جوج ياك. بالنسبه للطول قلنا من البوطو حتى للبوطو عندك 6 متر، تحيدنا 20 هكا و20 هكا، كتعطي 5.6 ياك. بالنسبه لل العرض كتجي لهنايا، المير دو فونداسيون شحال في 40 عند 3.4. اوكي، وبالنسبه للهوتور قلنا نخدمو ب اش 1 اللي هي شحال؟ هي 1.2. شوفو شحال عندك، 2 مضروبه في 5.6 مضروبه في 0.4 مضروبه كتعطيك 5.376. اوكي، بالنسبه لهادي راه يمكنلكش تخليها زعما هادي عاوتاني باش من مورا حنايا عندنا شويه سباس. غادي نديرو دابا ادي دوير، غادي نديرو السلامي. اولا بعدا في لو نومبر شحال عندنا جوج ديال لي بارتي، عندك هاد لابارتي هادي وعندك هاد لابارتي هادي، يعني عندك جوج مزيان. اوكي، بالنسبه للطول ديال هاد لابارتي هادي شحال عندك فيها؟ وراد معايا البال، شوفي عندك 1.20 قسمها على جوج هي 60. هاد 60 هادي حيد من هاد لابارتي، حيد من نص بوطو، حيد من 20 كتبقى لك فيها 40، يعني هاد لابارتي هادي فيها 40 مزيان. عندك العرض ما كيتبدلش حتى هو 40. بقى الارتفاع من هنا حتى لهنا غتجي لا كوبا هو عندك فيها 40 حتى هو 40، يعني عندك جوج مضروبه في 0.4 مضروبه في 0.4 مضروبه في 0.4، وغادي تكتبها في غادي دوير اللي هي 0.128. مزيان. دابا حسبنا المير دو فونداسيون ديال جوج لي بارتي، غادي نجيو لجوج لي بارتي لي اوريزونطال اللي هما شنو؟ عندك فيل 1 2 اكس ا اف بي. اوكي، دابا حنا عندك هنا 3 متر، اولا بعدا عندك في لو نومبر جوج، عندك 3 متر، شنو خصك تحيد منها؟ خصك تحيد من نص بوطو ياك. شحال غادي تجيك؟ هي 2.6. بالنسبه للعرض ديال المير دو فونداسيون قلنا هي 40، بالنسبه للهوتور بحال 1.2. عندك جوج مضروبه في 2.6 مضروبه في 0.4 مضروبه في 1.2 كتعطيك 3.28. غادي نديرو ادي دوير، لي سيمين يعني هاد لابارتي فرا هاد لابارتي هادي خصها ادي دويره، يعني هاد لابارتي هي هاد لابارتي هادي هنا نحولوها نديرو
3 متر، واخا ما عليناش. يعني شنو فيها بحال حتى هي شنو غادي يكون فيها؟ عندنا فيها جوج لي بارتي، عندك هاد لابارتي هادي مع هاد لابارتي هادي. بلاتي كاين واحد الايرور، هنا كاين 4. علاش؟ حيت عندك واحد، جوج، 3 و4. مزيان. يعني هاديك 0.128 مضروب بجوج. صفر فاصلة 256. يعني حتى هنا عندك تكون 4. يعني شحال بارتي عندك؟ عندك 1 2 والثالثة والرابعة. مضروبة في 0.4 مضروبة في 0.4 مضروبة في 0.4. قلنا عندك هادي نقسموها على جوج غتعطيك 60 هكا و 60 هكا، تحيد نص بوطو هادي تلقاها فيها 40. عندك الارتفاع هو 40، عندك المير دو فونداسيون عندك فيها 40. غادي دويري داكشي اللي عاودتي اللي حسبتيه. هي ما غاديش تبدل حتى هي 0.256. دابا بقى لينا الطوطال. شنو عندنا؟ 5.376 زائد 3.228 ناقص 0.200. عندك 8 متر كوب. اذا هذا هو لي مير دو فونداسيون هكا كنشتغلوا عليه. شي فيديو ان شاء الله اخر غادي نديرو شي مير دو فونداسيون اللي غادي يكون الارتفاع ديالو مغاير، يعني غنديرو فيه تقريبا بحال نديرو هنايا متر 20 بحال هكا. متر 20 غادي تجي كاينه هنا. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك